الله معكم. سألوني شو يعني بطولة؟ شو هي البطولة؟ دليتم على يوحنا المعمدان. الله معكم.